بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حديثي معكم في هذه الدقائق عن مختصر رحلة قبل الرحيل. هذه الرحلة أنا قد تحدثت عنها في محاضرة كاملة، لكن هذه الرحلة سأتكلمها مختصرة بحيث أن الإنسان يكون عنده فكرة عن هذه الرحلة. رحلة قبل الرحيل 10 مراحل يقطعها المؤمن، وثمان مراحل يقطعها الكافر. هذه الرحلة في سفرنا إلى الدار الآخرة. من استعد لهذه الرحلة مرت عليه بكل سهولة ويسر، ومن لم يستعد لهذه الرحلة فإنها تمر عليه بكل صعوبة ويسر. أول مرحلة في هذه الرحلة هي مرحلة القبر، هي مرحلة الموت، كيف يموت المؤمن وكيف يموت الكافر وما هو تعريف الموت. المرحلة الثانية القبر، كيف تكون حالة المؤمن فيه وكيف تكون حالة الكافر فيه. أما المرحلة الثالثة فهي استقرار الأرواح في البرزخ وفناء الأجساد إلا من استثنى الله. من أراد أن يعرف هذه المرحلة فإن قد ظهرت حولها أسئلة كثيرة، فهي موجودة في الرحلة على اليوتيوب، رحلة قبل الرحيل. أما المرحلة الرابعة فهي الفناء الشامل الكامل للكون وقيام الساعة. والساعة لها علامات صغرى قد مضت وعلامات وسطى مضى الكثير منها، وأما العلامات الكبرى فلم يخرج منها ولا علامة. وهذه المرحلة اللي هي الفناء الشامل الكامل للكون، وهي النفخة الأولى للصور. المرحلة الخامسة اللي هي إعادة الخلق بعد الفناء الشامل للكون مع قيام الساعة في آخر عمر الدنيا. تأتي المرحلة الخامسة اللي هي إعادة الأرواح بعد الفناء الشامل الكامل للكون، وهي النفخة الثانية اللي هي نفخة فإذا ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. المرحلة السادسة الخروج من القبور، كيف تكون أرض المحشر صفتها، وكيف يحشر المؤمن وكيف يحشر العاصي وكيف يحشر الكافر. أما المرحلة السابعة فهي الحساب، وهي أخطر مرحلة في المراحل 10. حساب الإنسان على ما أسلفه في الحياة الدنيا. والناس فيها 3 أقسام، منهم من لا يحاسب، ومنهم من يحاسب حساب يسير، ومنهم من يحاسب حساب عسير. أما المرحلة الثامنة وهي الميزان، ميزان حقيقي وأحوال الناس عند الميزان، من ثقلت موازينه، من خفت موازينه، من استوت حسناته وسيئاته، وما هو الشيء الذي يوزن، وما هو، هل يوزن العامل، هل يوزن الصحف، هل يوزن العمل، كلها وردت في هذه الرحلة. والكافر عند هذه الرحلة يقف عند هذه المرحلة الثامنة ويساق إلى النار والعياذ بالله. المرحلة التاسعة اللي هي الصراط، وهي مرحلة الفرز للمنافقين والمؤمنين. طبعا هناك السجود، أول مراحل الفرز السجود، ثم توزيع الأنوار، ثم العبور على الصراط، ضرب الصور. هذه المرحلة التاسعة آخر مرحلة للمؤمنين، تهذيبهم على القنطرة. طبعا هناك لما وزنوا سدد كل واحد منهم حقوقه، لكن بقي في النفوس شيء، فهناك ينزع ما في الصدور من الغل ويهذبون علشان يدخلون الجنة وقد صفت قلوبهم إخوانا على سرور متقابلين. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يرزقنا الأمن في القبور، ويرزقنا الأمن يوم البعث والنشور، ونسأل الله أن يحسن وفادتنا يوم القدوم عليه، فإنه ولي ذلك والقادر عليه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.